السلام عليكم شباب، تبارك الله عليكم. الموضوع ديال اليوم خفيف زربان. شحال ديال ال budget قدني باش نبدي ودي نديبيتي ال gravel، باش نبدي انا بال gravel ياك؟ شحال قدني ديال الفلوس؟ وهذا الموضوع هذا وهاد الاسئلة والله ما كذبت عليكم الا pas mal de fois كالدراري يسولوني زعما شحال قدني ديال الفلوس، واش خصني شي وحده مزيانه، واش خصني شي وحده غير entrée de gamme ولا شي حاجة اللي moyenne de gamme ولا شي حاجة haut de gamme وكذا. اولا الدراري خصك تعرفوا بلي ان انت شنو باغي انت بعداك، شنو راك باغي بعداك. انا كنصيحه زعما باش ننصح الدراري، راه اي budget تقدر تبدي به، غير واش غادي تكمل، واش غادي تكون الاستمرارية. هذه من جهة. ثاني حاجة، راك تقدي تبدي كي قالوا ب gravel حداديه انت كاع، واخا حتى ما كاينش حداديه، كاينين كونا وكاين des marques، mais زعما كنشوف انا باللي زعما خص ضروري بنادم مثلا يبدي غير بداكشي اللي عنده. مثلا عندك 2000 درهم، تجيب gravel ب 2000 درهم، شي وحده Tribal 120 ولا شي حاجة عاديه، فهمتني؟ gravel حتى هي فيها بنوات، فيها فرانات، واخا ما غاديش يكونوا هيدروليك، مثلا غادي تكون مثلا غادي يكون فيها frein câble disque عادي، ولكن gravel على اساس انها gravel. حتى نتايا وروح دقدق وكدا منا. ومن حاول كتطور من راسك وكتحس براسك بلي راك بديت تريني وبديت كدير des performances وتقطع مسافات وتعلم مزيان، داك الساعة مع الوقت تقدر تبدل وجمع غير بشوية بشويه. ولكن كاين شي وحدين لا، من يبدي يبغي يبدي مجهد، يبدي مجهد، خصو يشري شي وحده نتاع 8000 درهم ولا 9000 درهم وخصو كدا، وفي التالي شنو غادي يصرالو؟ غادي يقدر يبدل بها غير جوج خرجات لا ثلاثة وما يبانلوش فيها، تعذبوا la position ديالها مثلا، حيت هي plancher en avant. هادي ديما كنقولها، ملي كتكون plancher en avant راه ماشي بحال ال VTT. ال VTT راك عارف راك شاد، هي كتكون شوية هي شوية confort على ال route، ولكن كتحس براسك باللي ديك ال position كان فيها la souffrance شويه. اذن انا نصيحة للدراري زعما اللي غادي يديبيتيو ال gravel ولا يبغيو يديروا ال bikepacking ولا يبغيو يسافروا ولا كذا منا، الدراري راه حتى يبدي باش عنده، ماشي بالضروري يشري السيكا اللي راهم يشوفوهم غاليين، ماشي بالضروري يشري الكاسكات الغاليين، ماشي بالضروري. راه كاين بزاف ديال الحوايج الدراري، راه كاين بزاف ديال الحوايج اللي خص بنادم. l'essentiel انا اللي زعما ننصح بالدراري انه يبدي باللي عنده، budget ديال 180 الف يشري gravel ديال 180 الف ويبدي بالاساسيات: casque، بومبا، chambre à air، المسائل ديال ال crevaison، صباط عادي ولا سبردينه عاديه. ماشي بالضروري يبدي بدوك les cales automatiques ولا ديال الصبابط، ولا يبدي بسبردينتو عادية ويبقى يشوف ويكتشف، يشري شي كويسار ويتكل على الله. l'essentiel غير يدور، غير يحرك كيما نقولوا حنا الناعوره. من بعد الناعوره بحدا غادي تبقى تجيب، ما حدو غادي يزيد كي قالوا في الايام وفي التداريب، الا غادي يبقى يطور من القدرات ديالو. وداك الساعة غادي ضروري ما غادي يبني واحد la base، ومن ديك la base غادي نبديو حنا نتفرعوا. غادي يبقى يفهم انني خصني حويجات، خصني هادي منا، خصني نحاول نبدل كذا منا وهي غادية. mais بالضروري ما الدراري بال départ كي قالوا بال défaut، راه قالك اللي بغا كاع خلاها كاع. وهذا الموضوع زعما حاولت نطرق له غير من جوانب وصافي. زعما الدراري انا اللي نصيحة يبدي باش عندك، باللي كتب الله وباللي عندك من المدخول ديالك، ولا بدي بوحده عادية وانت تطور من المهارات ديالك. وهذا هو اللي كان الدراري، ونتمنى نكون هذا القوس هذا كي نقولوا حنايا نبلعوه، بنادم يبدي باللي عنده الدراري. هذا هو اللي كان. تحياتي الدراري ومع السلامه.